الحجية تركض بالطابة، الحجية تركض بالطابة، بس بايدها نعل. ايش راح تسوي بالنعل؟ هذا دودو بالجول، دودو بالجول يفحص القائم الاول. لا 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 لا، لا. اجا توتو، اجا توتو واكل اول نعال، توتو اكل اول نعال. لا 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 يا حجية. اوه ابراهيم جعلها من الجهة الثانية. اوه ثاني نعال. لا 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 لا، لا. الحجية، الحجية خطيرة اليوم. حجية ايش راح تسوين يا حجية؟ رجعت رجعت رجعت، استغنت عن نعالها الحجية، استغنت عن النعال وتضرب الطابة بكل وثوق. والحجية يا الربحانة معنا بالمسابقة. ألف مبروك يا حجية، وهسه راح نخليك تحتفلين ويا الجمهور، وشكرا.